بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. إذا الآن نكمل هذاك الريزومي ديال هذيك لوفر كونديد ولوبتيميزم. كنا وقفنا عند الشابيتر 20، دابا غادي نبداو من الشابيتر 21 حتى الشابيتر 30. الشابيتر 21 شابيتر 21 علاش كيتكلم هذا الشابيتر 21؟ من هنا غادي نقراو il se rapprochait de la France. شكون هما هادو؟ كونديد ومارتان. يعني شدوا الطريق، شد كونديد خليناه في داك الشابيتر 20، خليناه من يشد الطريق وخدا الباطو وهو غادي في داك الباطو هو هذاك مارتان. اذا هنا غادي نشوفوا il se rapprochait de la France. Martin raconte à Candide qu'il avait vécu en France et qu'il n'avait pas vraiment apprécié l'accueil des Français. Candide lui proposa de l'emmener avec lui en France, de l'emmener avec lui à Venise. Venise. Martin accepta. إذا نعاودوا هذا الشابيتر 21 باش نشرحوه. il se rapprochait de la France. هنا دابا راكبين في الباطو، وهذاك الباطو يعني بدا كيقترب من فرنسا. il se rapprochait de la France. مارتان، هاد مارتان هو واحد الفيلسوف اللي هو رافقو كونديد في هاد الرحله هادي. وهاد مارتان ضد بونغلوس، يعني بونغلوس كيشوف كل شيء زوين وعنده ديك النظره التفاؤليه، وهاد مارتان إلي بيسيميست متشائم وكيشوف بأن rien ne va bien, tout va mal. إذا هنا هذا مارتان raconte à Candide qu'il avait vécu en France، يعني كيحكي ليه بأنه راه كان عاش في فرنسا، et qu'il n'avait pas vraiment apprécié l'accueil des Français، يعني وما عجبوش داك الاستقبال ديال الفرنسيين. Candide lui proposa de l'emmener avec lui à Venise. Martin accepta. إذن كونديد اقترح عليه باش يديه معاه، باش يمشي هو وياه لفينيز، ومارتن accepta. يعني لأن كونديد كان هو من البداية باغي يمشي لفينيز، ودار مع هذاك كاكامبو باش يمشي يقلب على كينيغوند ويجي ويتلاقاو في فينيز. إذن هنشوفو الشابيتر 22. Arrivé à Bordeaux، هاد بوردو تاهي مدينة في فرنسا. Arrivé à Bordeaux، Candide eut tout de même envie de connaître Paris. يعني فاش وصلوا لبوردو كونديد بغى يمشي مازال يشوف باريس، بغى يتعرف على باريس. المهم وقعت ليه مشاكل في فرنسا. En France il est dupé et volé. يعني في فرنسا يعني لقى فيها الكذوب، ولقى فيها السرقة، ولقى فيها يعني الأخلاق اللي هي خايبة. إذا هنا en France il est dupé يعني تخدع تما et volé. Ils prirent un bateau pour les amener qui les amena vers l'Angleterre. إذا هنا ياخداو عاود الباطو باش يمشيو لأنجلتير. chapitre 23. إذن هاد شابيتر 22 يعني راه هنا شابيتر 22 كيدوي على فاش كانوا في فرنسا، وكونديد يعني كانوا خدعوه لي فرونسي وكانوا لعبوا به وكانوا سرقوه، ومن بعد صافي خداه هو وهذاك مارتان وهذاك كاكامبو خداو. لا كاكامبو مشى يقلب على كينيغوند، خدا غير هو وهذاك مارتان خداو الباطو باش يمشيو لأنجلتير. chapitre 23. Arrivé à Portsmouth، إذن هذا شي مكان تما في l'Angleterre. Martin et Candide furent spectateurs de l'exécution d'un amiral coupable de n'avoir pas tué un amiral français. إذن تما في هذاك يعني في هذه البلاصة هذه يعني كانوا يعني حضروا، كانوا شهود على
ليكزيكسيون يعني على إعدام واحد لاميغال. أميغال هذا يعني درجة عسكرية. حضروا ليكزيكسيون الإعدام ديال هاد لاميغال. علاش؟ لأنه بتهمة أنه ما قتلش واحد لاميغال فرونسي. يعني باش تشوفوا الشكل ديال العداوة اللي كانت بين الأوروبيين، يعني واحد العداوة يعني منقطعة النظير بدرجة أنهم قتلوا من بعضياتهم الملايين ديال البشر. إذن coupable de n'avoir pas tué un amiral français. Outré par tant de violence, Candide paya un commandant de bateau pour les amener rapidement à Venise. إذن هنايا كانديد ما عجبوش الحال وشاف بأن كاين لا فيولونس بزاف، كاين العنف، كاين القتيل بزاف، كاين الشر بزاف، فبغى يخرج من ديك البلاصة بسرعة وخلص واحد الكوموندون ديال واحد الباطو باش يديهم بسرعة لفينيز. نشوفوا الشابيتر 24. شابيتر 24 هما وصلوا لفينيز. فينيز كانديد، إذا هنايا كانديد بقى كيقلب على كونيغوند في فينيز وما لقاهاش في الأول، يعني ما لقاهاش. ثم باش بمطلقة تلقى بي رونكونطرا باكيت هذه لونسيان سيرفونت دو كونيغوند et amante de Pangloss, accompagné d'un théatin, c'est le frère Giroflée. هنايا في فينيز كانديد ما لقاش كونيغوند، ولكن لقى باكيت هذه واحد لافام، هذيك لافام دو شونغ اللي كانت خدامه في داك لو شاطو ديال تندرتون ترونك اللي كان فيه في الاول، اللي كان عايش فيه في الاول من صغره. لونسيان سيرفونت دو كونيغوند اي امونت، يعني وكانت العشيقه ديال هذاك بونغلوس اللي كانت مرضات بديك لافيرول، وكانت دوزاتها لهذاك بونغلوس باش فاش كان لقاه كونيغوند، فاش لقاه كانديد لقاه يعني توتالمون ديفيغوري، وهي فاش داه معاه عند جاك ويعني وعالجوا هذاك جاك وعطاه الفلوس وعطاه دار لي سوان هذا باش ولا لاباس عليه. المهم خليونا هنا في داك الشابيتر 24. À Venise, Candide rencontre Paquette, l'ancienne servante de Cunégonde et amante de Pangloss, accompagnée d'un théatin, c'est le frère Giroflée. يعني كان معها واحد السيد اللي هو le frère Giroflée. يعني هذا الفرير يعني الأخ جيروفلي، يعني هو يعني خدام في يعني مع الكنيسة، هو خدام مع الكنيسة. Elle raconta à Candide tous les malheurs qu'elle a subis depuis son départ. Elle raconta à Candide tous les malheurs qu'elle a subis depuis son départ. Elle contracta la vérole، يعني في الأول يعني مرضات بلا فيرول، puis emprisonnée، ومن بعد عاوتاني تشدات في الحبس، puis prostituée، عاود من بعد ولات خدامة يعني في الزنا، يعني بزاف لي مالور اللي جاوها. Ils voulurent rencontrer un homme qui n'avait jamais été malheureux, le sénateur Pococurante. إذا هنايا كلهم كيحكيو على لي مالور اللي وقعوا ليهم، يعني كانديد وقعوا ليه دي مالور، هذيك كونيغوند، يعني كلهم وقعوا لهم مشاكل. فبغاو يتلاقاو مع واحد السيد، واحد السيناتور. هذا السيناتور il voulait rencontrer un homme qui n'avait jamais été malheureux، يعني كيسمعوا على واحد qui n'était jamais malheureux، c'est le sénateur Pococurante. يعني هما كلهم وقعوا لهم مشاكل، كلهم وقعوا لهم يعني مشاكل كثيره، فسمعوا بهذا لو سيناتور، والناس كيقولوا عليه بانه ما عمره ما شاف لو مالور، ما عمره ما كان حزين، وما عمره يعني هو دائما سعيد، فهم بغاو يتلاقاو مع هذا لو سيناتور.
إذا هذا هو الشابيتر 25. غادي ندوزو دابا للشابيتر 25. Ils furent accueillis chez le sénateur Pococurante. Ce dernier n'avait plus de plaisir. Il est lassé et dégoûté par toutes les choses et les personnes qui l'entourent. إذا هنا فاش مشاو عند هذاك السيناتور هما كيسحب لهم بأنه راه هذاك اللوم يعني ما عمره ما شاف لو مالور و il n'a jamais été malheureux. ولكن باغ كونطخ لما مشاو عنده واستقبلهم بدا كيتشكى ليهم وقال لهم بأنه هو من كل شيء و il est dégoûté par tout le monde و par toutes les choses. يعني il ne trouve plus du plaisir يعني ما عجبو حتى شي حاجة وهذاك يعني بأنه il est malheureux. شوفوا chapitre 26. Chapitre 26. Pendant le carnaval, Candide soupe avec 6 rois détrônés. يعني هو في هذيك البلاصة فكانديد مشى لهذيك واحد البلاصة كيتعشى فيها فلقى في هذيك البلاصة اللي كيتعشى فيها لقى فيها ستة الملوك détrônés يعني اللي صافي حيدوهم من الملك ديالهم صافي يعني فقدوا الملك ديالهم فقدوا العروش ديالهم ديال الملك وكانوا كيتعشاو حتى هما في هذيك البلاصه. Pendant le carnaval, Candide soupe avec 6 rois détrônés. Il retrouve يعني هو مارتن il retrouve كاكامبو devenu esclave. اذا هذا تلاقاو تماي في هذيك البلاصه مع كاكامبو اللي ولا حتى هو اسكلاف عاوتاني خداوه شي وحدين وداروه عبد يعني ان يعني ما كاينش الامان اي واحد يلقيو عليه القبض ولا اي واحد يشدوه صافي يشدوه يبيعوه وهذا يعني ما كاينش لا امن ولا امان. هذه هي اوروبا كيف كانت. il retrouve Cacambo devenu esclave leur apprend que Cunégonde est devenue esclave elle aussi et qu'elle est en Turquie. يعني قال لهم راه تا كينيغوند راه تا هي ولات يعني صافي تا هي ولات اسكلاف تا هي باعوها وراه شراوها شي وحدين وداوها لا تركي داوها لاسطنبول. ف اذا هنا في شابيتر 27 و 28 شابيتر 27 28 il rachète شكون اللي rachète هذا كانديد rachète كاكامبو اي بارتي. اذا هاد كانديد عاود ولا حرر هذاك كاكامبو يعني شراه من عند هذاك اللي كان خايدو فشراه باش يحرو من هذيك العبوديه اللي فيها مع هذاك الشخص اللي كان شراه. اذا il rachète كاكامبو est parti avec Cacambo et Martin vers Constantinople pour libérer Cunégonde. إذا مشاو شدوا الباطو ومشاو للقسطنطينية باش يحروا كونيغوند. Ils reconnaissent parmi باردون قلت لكم اسطنبول لا راه قسطنطينوبل يعني قسطنطينية. Ils reconnaissent parmi les Gallo-Romains المهم كتسمى هذه المدينة قسطنطينية. Ils reconnaissent parmi les Gallo-Romains Pangloss et le jeune baron frère de Cunégonde qui sont devenus eux aussi esclaves. يعني تما يعني في هذيك الرحلة فاش كانوا هما غاديين تلاقاو مع هذاك بانغلوس و لو جون بارون خو هذيك كينيغوند اللي هما عاوتاني ils sont aussi devenus esclaves يعني تا هما باعوهم شي وحدين وشراهم وحدين ولاو لي اسكلاف ديالهم. كانديد لي غاشيت يعني il les rachète et partir يعني شراوهم وصافي يعني في هذيك البلاصه اللي كانوا فيها لقاو بونغلوس ولقاو هذاك لو فرير دو كينيغون فلقاوهم يسون eux aussi devenus esclaves donc ils les rachètent et partir يعني مشاو كاملين. Ils racontent tous tout le malheur qu'ils ont vécu mais Pangloss soutient toujours sa philosophie. Ils partent tous pour libérer Cunégonde. إذا هنايا يعني بداو كيحكيو كل واحد كيحكي على لي مالور اللي وقعوا ليه مشاكل اللي وقعوا ليه والمصائب اللي وقعوا ليه ولكن بانغلوس رغم كل شيء اللي وقع ليه فهو
دائما كينظر للعالم والحياه، وهذا هذيك النظره التفاؤليه اللي عنده من الاول واللي كان لقنها الكونديد. ils partent tous pour libérer Cunégonde. اذا مشاو كلهم باش يحرروا كونيغوند. chapitre 29 Candide libère Cunégonde et la vieille. إذا كونيغوند كان يعني حررها هي ولا vieille dame. Le frère de Cunégonde s'oppose toujours au mariage de sa sœur avec Candide. إذا عاود طلب لي يدالها من خوها، فخوها دائما كيرفض، ما بغاش يزوجها بكونديد. علاش؟ لأنه كيعتبروا بأنه ان باطاغ وماشي ابن شرعي، ماشي ابن من زواج شرعي، يعني لقيط، فما بغاش يزوج ليه اختو. كونديد épouse كونيغوند، يعني فكونديد يعني تخلص من هذاك لو فخير. المهم صيفطوا لشي بلاصه بعيده وتزوج هو بكونيغوند qui est devenu affreusement laide malgré l'opposition de son frère. يعني هو كونديد تزوج بهاد كونيغوند واخا ولات يعني devenu affreusement laide، يعني انها ولات خايبه بزاف، واحد الشكل بشع بزاف، ولكن مع ذلك هو تزوج بها رغم مالغري هي رغم لوبوزيسيون، رغم المعارضه ديال خوها son frère. إذا le dernier chapitre اللي هو chapitre 30 le jeune baron هو هذا خو كونيغوند ayant été envoyé aux galères, Candide avec ses derniers diamants d'Eldorado achète une métairie. Tous sont réunis et à l'exemple d'un bon vieillard turc du voisinage, il leur affirma que le bonheur est le fruit du travail. Ils décidèrent de cultiver leur terre, ولا كيف ما قال فولتير leur jardin. إذا هنايا في هذا الشابيتر الاخر يعني هذا كونديد يعني صيفط هذاك الاخ ديال كونيغوند، يعني ارسلوا لشي بلاصه بعيده باش يتخلص منه، وبهذوك لي ديرني ديامون اللي كان جابهم من هذيك إلدورادو، داك لو بيي ديال العجائب والغرائب اللي هو كله عامر بالذهب وبلي ديامون واللي الماكله فيه فابور وكل شيء فيه فابور. فهذاك المال اللي كان جاب معاه يعني تسرق ليه اغلب هذاك المال تسرق ليه، ولكن بهذاك المال داك الشيء اللي بقى عنده هو باش كان حرر هذا بوفلوس، حرر كاكامبو، حرر يعني هو اللي باش سافر باش كيخلص عليهم باش هذا. ف لي ديرني ديامون اللي بقاو عنده كونديد افيك سي ديرني ديامون ديلدورادو اشيت اون ميتيري، يعني هو حرر هذيك كونيغوند وتزوج بها، واللي بقى ليه دوك لي ديرني ديامون شرى بهم واحد الدار يعني اللي هي فيها حتى واحد جاردان ولا واحد قطعه ديال الارض. و tous sont réunis يعني كلهم تجمعوا في هذيك الدار. et à l'exemple d'un bon vieillard turc du voisinage، واحد لو vieillard يعني واحد الرجل، واحد الشيخ تركي من الجيران، يعني شافوه بانه كيعيش لو بونور، هو فرحان ولاباس عليه وكل شيء، واكد لهم بان لو بونور ديالو جا من النتيجه لو طرافاي، يعني لانه كيخدم وكيكسب، وان لو بونور ما كيجيش غير هكاك، كيجي بواسطه العمل، بواسطه الاجتهاد. فقرروا انهم يجتهدوا، انهم يخدموا على انفسهم ويخدموا يعني الارض ديالهم، وكل واحد يبين المواهب اللي عنده يخدم عليها باش يحسوا بالسعاده. وهذيك الساعه بداو بشويه كيحسوا بالسعاده الحقيقيه. هنا كيبغي يوصل لنا فولتير واحد الرساله بان الانسان خاصو يخدم على راسو وما يبقاش غير كيتسنى
يبقاش غير كيتسنى، وما يبقاش عنده غير ديك الاحلام الورديه وكيتسنى يعني المخرج من المآزق وهذا، وهو ما كيعملش. يعني خصو يعمل. هذا هو لا ديرنيير بارتي ديال كانديد. اذا نختموا بها ان شاء الله. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا نلتقي في هذا الحصة الثانية مع الدوزيام أوفر اللي هو ديال Il était une fois un vieux couple heureux. السلام عليكم أستاذة.